السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم سمحوا لي راني تعطلت عليكم شويه، ولكن راه بحكم الخدمه والعمل ديالي ولا فامي راكم عارفين الوقت راه صعيبه شويه. المهم باش ما نطولش عليكم، داك النهار هضرنا على الشادو بوكسين. لاش يصلح شادو بوكسين؟ انا شرحت لكم القضيه ديال الادرينالين. كاين بزاف ديال الحوايج لاش يصلح الشادو بوكسين. داكشي علاش جيتكم اليوم باش ندير لكم واحد فيديو صغير ونحاول ندير خلاصه للفوائد ديال الشادو بوكسين. باش ما نطولش عليكم، كما قلت لكم داك النهار الشادو بوكسين علاش تنقولوا باللي راه هو مفيد وضروري في المواي تاي وفي الكيك بوكسين في لي ديسيبلين دو كونتاكت اون جينيرال. الا مشينا غادي نعطيكم غير واحد ليكزومبل سامبل. الا مشينا للكاراتي اش تلقاو لي كاتا. مشينا للتيكواندو تلقاو لي بومسي. مشينا للكونغ فو تلقاو لي طاو. راكم غادي معايا. يعني مشينا للكاتي نهزو ليكزومبل ديال الكاراتي تلقاو الكاتا عاد لا تكنيك عاد لي كيون عادي الى غير ذلك. مابغيتش ندخل التفاصيل ديال الكاراتي. في لا بوكس في المواي تاي والكيك بوكسين تلقاو الشادو بوكسين. الكاتا شنو هي الكاتا هي واحد القتال الوهمي، يعني بحال كتقاتل مع واحد الادفيرسير اللي ما كاينش، اللي ماشي اكزيستي، يعني كتخدم بليماجيناسيون. يعني ليماجيناسيون عندنا حتى هي في الشادو بوكسين، ولكن في الكاتا ما تقدرش تموديفيها. داكشي اللي علمك الانترينور ديالك هو اللي كاين تتحفظها. داكشي اللي علم فوناكوشي والجابونيين وسميتو مازال في لي زاني مهم في العصور القديمه. المهم الناس كانوا تيمارسوا الكاتات ومازال الى حد الان. دوك الكاتات اللي مازال اللي جايب فوناكوشي وجايب اوكيناوا وسميتو مازال تنخدموا بهم، يعني ما تقدرش دير لهم لا موديفيكاسيون. في الشادو بوكسين هذا هو الفرق. الشادو بوكسين تتخدموا selon ton imagination, selon ton caractère, selon ton niveau technique. فوالا يعني كتخدم الشادو بوكسين. ما كاينش شي استاذ اللي غادي يفرض عليك يقول لك غادي تبقى تخدم غوش دروات بيركوت كوت جوني كلينش عاود كوت جونو، ما كايناش. شادو بوكسين كتخدموا على حساب النيفو ديال التقنيه اللي عندك، فين واصل في لا تكنيك. تتخدموا على حساب الكاركتير ديالك، على حساب لا بيرسوناليتي ديالك، على حساب لا فيلوزوفي نتاعك. يعني هادشي باش مزيان الشادو بوكسين. ما كاينش شي واحد اللي يقول لك خصك دير هذه، خصك تخدم هذه، خصك تخدم هذه. يعني كل واحد تيخدم على حساب المستوى ديالو صافي. والمهم كما قلت لكم راه هو مهم جدا جدا. راه مازال تنأكد على هذه الهضره بلي الشادو بوكسين مهم في لي ديسيبلين اللي تيديروا لو كونتاكت، اللي تيديروا الكومبا لا كومبيتيسيون. راه تري امبورطون، راه ضروري حيت هو تقدر ديرو كايشوفمون. ما يوقعش لك لا تنزو قاعده لا حتى شي حاجه. وفكره باش ما ننساها، جامي تخدموا الشادو بوكسين بلا فورس، جامي ديما الشادو بوكسين حاول يكون واحد لا كونسونطراسيون، تحاول توصل ديك 80% 100% لا قدرتي ديال لا كونسونطراسيون، يكون ليماجيناسيون كون كوي ان ادفيرسير دوفون توا. تحاول دير داك الباكاج تكنيك، داكشي اللي عطاك الاستاذ ديالك في لا تكنيك حاول ديرو في الشادو بوكسين. هادي الى لاحظتوا في الشادو بوكسين نقدروا نبداو به في لا سيونس. البدايه ديال الحصه نبداو بالشادو بوكسين، نديرو ليكزيرسيس عاوتاني نديرو شادو بوكسين. في لافان ديال الحصه الى لاحظتوا لي تايلانديين هما راه تيشدوا شادو بوكسين. وحنا تنقولوا علاش لي تايلانديين مجاهدين في المواي تاي. علاش الشادو بوكسين؟ حيت الشادو بوكسين هو فين تيفرغوا داك الباكاج تكنيك اللي عندهم، داكشي اللي عارفين ديال لا تكنيك تيحاولوا يخدموه في الشادو بوكسين باش منها تكون تيميتريزي وتيضبطوا لا تكنيك صافي الاخوان. المهم غادي نوريكم واحد ليكزومبل بسيط. انا كما قلت لكم ما بغيتش نستعرض داكشي اللي عندي ولا سميتو. الهدف ماشي هو هذا، الهدف ماشي هو نستعرضوا الافكار ديالنا ولا نستعرضوا لي تكنيك اللي عندنا. انا الهدف من هادشي راه مازال تنقولها وتنأكدها، الهدف هو نعطي واحد الفكره واحد النصيحه لي ديبيطون باش يتقدموا شويه يحسنوا من المستوى ديالهم. انا غنعطيكم غير اي بتيت اكزومبل. في الشادو بوكسين حاولوا تخرجوا لي جاب لي كروس لي كود جونو لي كود ديبلاسمون، حاولوا تخدموا كامل هادشي كامل. دونك غادي ندير لكم واحد اي بتيت اكزومبل. ابري كما قلت لكم ما يمكنش انا نفرض عليكم الشادو بوكسين ديالي ديروه نتوما اللي خص تخدموا الشادو بوكسين ديالكم على حساب المستوى اللي واصل، على حساب لا فيلوزوفي اللي عندك، على حساب لي تكنيك اللي عندك، وعلى حساب طون كاركتير تا بيرسوناليتي اوسي. اوكي الي بقاو معايا بسم الله. المهم اول حاجه كما قلت لكم اللي هو
اللي هو يمنى راه تيروح توجور رجل اليسريه لقدام، والعكس اللي هو يسري تيروح اليمنيه لقدام. المهم ديما لا بوش، ما عمرني نحل فمي في شادو بوكسين، حيت شادو بوكسين راه منو غادي تطلعوا للكومبا صافي. من هنا خص نوضح لكم شي امور، من هنا خصكم تعلموا شي حوايج، شي اخطاء تيداروا بزاف. لا بوش جامي نحل لا بوش ديالي، ديما لا بوش الفيرمي. ولا ريسبيراسيون هي تري تري امبورطون، انا حتى تنهضر ديما على لا ريسبيراسيون، توجور لا ريسبيراسيون سي بريمورديال. لا ريسبيراسيون وديما لا كارد، ما بغيتكمش نشوفكم تخدموا ديك شادو بوكسين هنا، ديما نشد لا كارد ديالي مزيان، نجمع لا كارد، نفيرمي لا بوش ديالي، ونحاول لا ريسبيراسيون لو ديبلاسمون اكسيتيرا. غادي نتكلوا على الله ونحاول نخدم لكم شي حاجه بسيطه. شو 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 كما قلت لكم عمليه التنفس راه هي مهمه، وإلا لاحظتوا راه كتسمعوا داك البغوي راه ماشي يعني كاين لو بغوي يعني راه كنهجم بلا فورس، لا هادي تندي كونتراكتي لي موسكل ديالي، دي كونتراكتي في اللحظه اللي الضربه ديالي راه قربات لادفيرسير، تما تنكونتراكتي الموسكل باش ما نبيرديش ديك الانرجي اللي عندي. حيت الا كونتراكتيت لي موسكل ديالي يعني شنقول لي واحد، الا زيط لي موسكل ديالي هكايا وانا بادي الماتش هكا يعني تتستنزف الطاقه. فاش تستنزف الطاقه ما تقدرش تكمل لي روند ديالك وما غاديش تخدم مرتاح، داك الماتش ديالك غادي تساليه وانت مسخسخ وانت عيان. داكور. المهم لاحظوا كيفاش تنخدم. راني هنايا تدي كونتراكتي الموسكل، طرخي الموسكل، وفي اللحظه اللي تتوصل الضربه للبلاصه المعينه الوجه ولا البليكسيوس اكسيتيرا، تما تنزير، تما تنكونتراكتي الموسكل. علاش؟ باش تكون عندي لا فيتاس، حيت ما يمكنش تكون عندك لا فيتاس الا تنزير العضله من الاول وغتلقاها هكا امبوسيبل. يعني تندي كونتراكتي ديكونتراكتي كونتراكتي ديكونتراكتي كونتراكتي حتى توصل الضربه لبلاصه لا السيبل اللي بغيت، عاد تما تنكونتراكتي الموسكل باش تخرج لا فورس. بور لو مومون راني قلت لكم ما تقلبوش على لا فورس، قلبوا على تكنيك، قلبوا على الديبلاسمون كيفاش نديبلاسا، قلبوا على لي بوزيسيون كيفاش نخدم، قلبوا على لي زابوي ديالي. حيت ما تنساوش في المواي تاي راه لي زابوي راه مهمين جدا جدا جدا، ماشي بحال الكيك بوكسين الكيوان كنقزو ماشي مشكل. المواي تاي لا خص تكون لا ستابيليتي، خص تشد في الارض كما كنقولوا. الا لاحظتوا لي تايلانديين كيفاش تيخدموا، تلقاه داير ها تيتمشى لقدام وتيرجع للور. هنايا غنقول لكم علاش، غنشرح لكم علاش لي تايلانديين تيتمشى لقدام وتيرجع للور، مشى لقدام تيرجع للور. شوف لاحظوا هنايا لو سونتر دو لا غرافيتي دو مون كور، يعني المستوى الثقل ديال لو كور ديالي فين كاين هنايا، كاين في هاد الجنو، الثقل كامل ديال لو كور ديالي حطيته فوق هاد الجنو، يعني لا جون بارير هي اللي غتمشي صافي. تلقاي تايلاندي داير ها بوه باش تمشي جون بارير. شوف عاوتاني فاش هنايا المستوى الثقل ديال لو كور ديالي كاين هنايا، يعني بوه تمشي الاخرى. داكوغ، يعني هما تيلعب بالمستوى ديال الثقل ديالو، مره تيحط الدخول ديالو على الرجل الاماميه، مره على اليسريه، باش حتى لادفيرسير ما تيعرفش باش غادي تهجم، واش غتخرج الرجل اليسريه ولا اليمنيه ولا اليد اليمنيه ولا اليد اليسريه، ومنها تقدر تهجم في اي وقت
في اي وقت تقدر. المهم الاخوان ما تنساوش كما قلت لكم شادو بوكسين راه هو ضروري ومهم في لي ديسيبلين ديال الكونتاكت. وما تنساوش حاولوا تخدموه داك الباكاج تكنيك اللي عندكم، حاولوا ديروه في الشادو بوكسين ديالكم. داكشي كامل اللي تعلمتو ديال لا تكنيك حاولوا ديروه في الشادو بوكسين. وبالنسبه كما قلت لكم الدراري اللي مازال ما عندهمش لا تكنيك ما عندهم والو، حيت هضرنا داك النهار على المبتدئين، يعني اول حصه يدوزوا لا كوردا سوتي، ثاني حصه غادي يطلعوا لشادو بوكسين. ماشي مشكل الا عارفين غير غوش دوات بيركوت خدموها كونتران ديبلاسا، غوش دوات بيركوت اون ديبلاسا، غوش دوات بيركوت اون ديبلاسا، ماشي مشكل. المهم انا هضرت على الدراري اللي ديجا عارفين، يعني داك الباكاج تكنيك اللي عندهم خصو يخرجوه لارض الواقع. الدراري اللي جداد مازال ما عارفينش، يعني من الاكيد غادي يعرفوا كوش دروات بيركوت كروشي، كلشي تيعرفهم، واخا اللي ما تيمارش لا بوكس كلشي تيعرفهم، حيت كلشي تنقول كوش دروات بيركوت كروشي كلشي يعرفهم. يعني هاد كوش دروات بيركوت كروشي ديرهم في شادو بوكسين ديالك. وما تنساوش تشربوا الماء، راه هي ضروريه. ليدغاتاسيون سي تري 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 امبورطون. شربوا الماء بزاف. لا ريسبيراسيون حاولوا تنظموا عمليات ديال التنفس ديالكم. هادو راه بحال شي دكتور خرج لك شي دواء قال لك ضروري هاد الدواء خص تاخذو. عمليات التنفس خص ضروري تنظموها، الماء خص ضروري تشربوا الماء. صافي الاخوان، المهم الفيديو اللي غادي يجي ان شاء الله راه غادي ندخل في لي تكنيك، وكاينين حتى الدراري اللي بغاو لي تكنيك ديال سيلف ديفونس، كيفاش تدافع على راسك في الزنقه، كيفاش اغريساك واحد لاغريسور، يعني واحد هجم عليك بغا يسرق لك تليفون، بغا يتصل عليك انت ولا فامي ديالك وسميتو. غادي نحاول نوجد لكم شي مواقف اللي هما بالمثال بلا بغيتي ديماري الطوموبيل ديالك كنتي كتاكل في الريستوران انت ولا فامي ديالك، يعني داكشي اللي هو واقع معاش اللي تنعيشوه في لا سوسيتي ديالنا. غادي نحاول نلونسي لكم دي فيديو ديال سيلف ديفونس ديال البنات ديال الرجال ديال اي ديال يعني جميع الفئات العمريه ان شاء الله. غادي نلونسي لكم لي فيديو، اسمحوا لي. وبالنسبه لي تكنيك راه غادي نصيفط لكم لي تكنيك دو باز كما قلت لكم، يعني بداو من كوش دوات، جاب كروس، لو كيك، البلوكاج، دخل بكود جونو ديالك، كيفاش تخدم لي كود جونو، كيفاش تخدم الكره كور، كيفاش تخدم هادي، باش ان شاء الله تستافدوا وتكون الاستفاده اكثر. المهم ما تنساوش تابونيو باش يوصلكم الجديد، واحتراماتي لكم وراكم عزازين عليا بزاف بزاف، احتراماتي لكم.